السلام عليكم شباب، شلونكم؟ اليوم عندنا تيك توك العراقي الجزء الثاني. سوينا الجزء الأول واليوم الجزء الثاني. تلفون تيك توك، تقدرون صوت ناصي، أقدر أعلي ما أقدر أعلي طبعا. اليوم عندنا تيك توك العراقي الجزء الثاني، سوينا الجزء الأول هسه الجزء الثاني. أكيد افتح. طب الابن وقلت لي السيارة من عند الدكة. شنو انت مسا؟ خابص نفسك على شنو؟ هي غير هاي السبايه؟ هاي يشدون. ما تتعبين من هذا القشر الوردي؟ انتوا زايرين المنحر، مو تزوروه تروحون كربلاء؟ عندكم فكرة عن المنحر؟ اخاف شباب ما عندهم فكرة. والله شوفوا انا ما احب صدق شو يسوي بالملح؟ ها عالم مخلي ملح بجيبه، وانا هم كنت مخلي بكيس ملح بجيبي. شو يسوي بالملح؟ شو اسوي؟ انا هم كان عندي صح واقع احكي. كان عندي كلكم سامعين بهذا المثل، زوجنا الكبير وبقى الصغير. نريد لنا مرة الحسين يافعه كبيرة. انت ايش بيك كانك غراب؟ ايش بيك كانك طير هذا دينا من البصرة؟ اوقف عدل، اوقف عدل. يلا شو كلنا نار بيا، نار بيا، كلها سماء ثونا. باشر اول مرة زينب تطلع. جعفر الصادق اذا ليلة 25 من شوال استشهاد الإمام جعفر بن محمد الصادق عليه السلام. من نايم استبنت طبخه اضبط بالحرب دواس سجل ثوب ضمضم انت يا عباس. يابا انا رايح للزيارة، محتاج شي؟ ابني ليش ما تاخذني وياك؟ تدري بي انا بالطريق اتعب وانت على الاقل تساعدني. انت شلون تبقى هيك تموت بروحك؟ هي لو تحبك ما تعوفك، هذا شايف. نريده جبس حيدر ومودي حيدر مو نريده بسواك شوف جديد. حيدر علي بجاهم من الضحك اذاهم، انا الاول بالتحشي نريد. تعرف من تروح لابو الصيدلية وتقول له انطينا علاج، يقول لك هذا نفس العلاج بس غير شركة. تتذكر محمد باقر بس من غير شركة. عندنا كاظم الكعبي الله يوفقه بحق محمد وال محمد ومحمد. بس شوفوا خمسة شقد نادرة. شوف هاي. ليش الرجال المتزوج يباوع على البنات ويشوفهن؟ مما يرفع. أنا لا أحقد على أحد ولا أحسد من أحد. إذا واحد أكل أموالي لا أحمل في قلبي حقدا عليه. إذا واحد شتمني لا أهتم به. هاجرت من العراق عن طريق البحر، اريد اخلص من ضيم العراقيين بعد مشوفوني. دولة العراقيين خلي الطباخ الكهربائي يفيدكم. طيبة حسن ماتت؟ الله يرحمه. يا من ماتت؟ هاي طيبة حسن ماتت؟ ما أعرف. السلام عليكم، شلونكم الشباب؟ اليوم جيت فكرة جديدة لأبو جنة. أول ما شنو طلعت ولا تعال السلام تعال، شنو عليكم، الفكرة؟ شلونكم الشباب؟ اليوم جيت فكرة جديدة لأبو جنة. علم. شنو علم؟ أبو جنة علم، وهاي علم. أبو جنة علم، مسوي له علم. وفكرة الروبوت. وهنا ال for you غير صالح للأطفال. للأطفال، وغير صالح الشربة. لجماعة الحفاظات، وغير صالح للمرضعات، وانت شنو؟ وغير صالح لجماعة انت شنو؟ انت غير طفل؟ السكر. ايش قد عمره يحكي؟ اول ما طلعت يريد يشربه. كنت اسوي شيء وهسه رجعت راح اروح. اروح شفت شقد وجع، شقد وجع. لا صور وهيك ما في كسر. يا حبيب الراح يتلاقى بحبيب، افهم علي. صحيح السيد مقتدى الصدر ما يحضر صلاة الجمعة؟ الجواب على هذا السؤال هو كان يحضر جمعة مع والده، أما بعد انا ويخاضم نسير. تعال خلي ربعك، تعالي انت تعال. السؤال أسبوع كامل بدون انترنت لو تدفل بقصة المنشن الرابع. أنا ما علي ترى، أنا بس مجرد أسوي لكم عركات. باي باي. أسبوع كامل بدون انترنت لو تدفل بقصة المنشن الرابع. أنا شوف صحباتي كلهم بيصيفوا في الساحل واحنا قاعدين في السلام عليكم. هاي واحد كاتب بالتعليقات لو تموت ما حد يكتب يا علي، عليكم هذا علي. ادرس التعليقات لبيك يا علي، لبيك يا علي، لبيك يا علي. كتب لبيك يا علي. يقول لك ليش اطفالنا مو مثل اطفال الاجانب؟ اي حبيبي، الاجنبي لحد عمر 4 سنين مقضيها حليب وعصاير طبيعية وكورن فليكس، احنا يمنا 3 سنين يضرب بيبسي ب 750. ما قال الا صحيح. يشمر بوجهك، يقول لك شنو انا جاهل، وشرط البيبسي جره واحدة ويشمر عليك البطل. لو بالكلام الاجنبي daddy، mommy، give me، I have، ما اعرف شنو. يمنا تفعل امو يقول احسن خالو لو تشلب تشلب ويضحكون. يا تربيه هاي، من يكبر ايش يطلع؟ اخيس تربية هاي. وانتم يا اهلنا تضحكون علينا، كنا نلبسكم ارقى ملابس، ابالي حرير، طلعوا يلبسونا بازه، البازه طلعت قماش يمسحون بيجامه السيارات حتى لا يشخط. هي هاي ارقى ملابس؟ لو تشوف الصور مالتك عبالك جاي تهريب من غير دوله. كنتوا تضحكون علينا يا اهلنا. لك هذا كافي. طبعا كافي. يقول لك أنا شاحن، تابعني. كيف أقول عني بالإنجليزية؟ charger. كرر معي، charger، charger، ولك charger يا قلبي. أنا بطارية. اسمع، كيف يسموني بالإنجليزية؟ battery. كررها ورائي، battery، battery، battery. نطقك صحيح. أنا قفل، ركز علي. كيف تناديني بالإنجليزية؟ lock. ردد ورائي، lock، lock، lock. أنا مفتاح. اسمع، كيف يسموني بالإنجليزية؟ key. كررها وراي، key، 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 key. ايمن حسين مطي عطلتين يومين المن. قديم هذا المقطع. جبت لكم فلتر، ايش وقت راح تموت؟ باوع، اضغط هنا على التابوت، هذا راح ينزل. كم سنة؟ سنة بعدنا؟ ما اريد اموت انا. 14 سنه. كلكم معزومين على الفاتحة مالتي. جبت لكم فلتر. يلا غيوثي، قول وراي. وراي. لا حبيبي، لا تصير غبي من البداية، الله يخليك. اقصد اريدك تركز ويا. احنا في عصر الذكاء الاصطناعي وانت لسه عايش في 2020. الله يرحمك يا ايفون، كنت الفخامة والقيمة يا ايفون، كنت احسن موبايل في تصوير الفيديوهات يا ايفون. الله يرحمك يا ايفون، كنت تنزل الميزات الجديدة بعد 5 سنين من الاندرويد. قوة إشارة الشبكة اللاسلكية. أراك عصي الدمع. ذاك الناعل يقول ويج المقبرة، ويج المقبرة شنو هاي؟ ذول اهل النجف زعلوا علينا. بابا انت من صخمك؟ قال لك زعلوا علينا منو؟ شنو ما زعلوا علينا؟ الميت ما محتاج هذا الكفران بالانجليزي. كان موديل جديد، ياخذون الناعي ويروح للمقبره يفرشون كراسي، ظل ينعى يا الخواتي بعدك ياهو يلبسن قحط الخواتي، طوهن بثوابه للاحياء، طوهن خصونه. والله ايش قالت الخواتي وعمتك تقول خالتك تقول، تحس اكو طعم بالموضوع؟ والله ماكو طعم. شنو هاي؟ والله حتى ينطي 100، 150، 300، زحمه، عيب. نعم. ما ظل عن محرم بس هالايام. انا شفت واحد من اهل الله يسوي ثواب العزرائيل. ثواب العزرائيل شلون؟ والله يا اخ، انا جاي اقرا له قران واروح له للزياره، ازور نيابة عنه واسوي له الصلوات، حتى اذا اجى يقبض روحي اقول له ترى انا عندي عشرة وياك، هم على كيفك وياي، انا زاير نيابة عنك. شوف باوع، انا شفت واحد من اهل الله يسوي ثواب العزرائيل، قلت له شنو هذا؟ 12:08. لا تنسون اللايك والاشتراك بالقناة. إذا عجبكم الفيديو خلوا لايك، وإذا ما عجبكم الفيديو هم خلوا لايك، وإذا ترضون الجزء الثالث على تيك توك العراقي اكتبونا بالتعليقات، وإن شاء الله قريب عن قريب باكر أو عقبه راح ينزل لكم مقطع المارد الأزرق الجزء الثاني، ومع السلامة.